عليكم، نرحب بكم في لاشين تاعي في كوزينتي. اليوم جبت لكم ان غاتو خفيف بنين افيك اون كريم بزاف ساهل. اقعدوا معايا حتى الاخر باش تعرفوا واش راح نديروا في هذا الغاتو. نبداو مع لي زانغريديون. الوغ عندنا 5 حبات بيض، عندنا هاي 5 حبات بيض، عندنا 150 غرام دو سكر، لا ميم كونتيتي دو فارين، عندنا مغرفه تاع لا فاني بلوتو تاع لا لوفور شيميك، قرصه ملح، لا فاني هايديك، وعندنا 2 مغارف زيت. عندك نبداو بسم الله. في هذا لو غاتو نسحقوا لو باتور بيان سور الكتريك. نشدو البيض تاعنا، نكسروا السلك 5 حبات بيض اونتيي هايليك رميهم ليكا. هايليك نزيدو رميهم في لاطوبيل هكذا. نديرو لهم قرصه ملح ونطلعوهم. انا عنديش البيض. نديرو لهم قرصه ملح. دوك نعطيك البيض هايليك هكذا، قرصه ملح. نديرو السكر تاعنا ونبلونشيوهم ونطلعوهم حتى يدوب لي الفوليوم تاعهم. فوالا دوك نعطيك. هاي اللي كضربنا البيض تاعنا طلع مع السكر. دوكا نديرو له لا فاني، اسم غرفه تاع لا فاني هكذا، وندخلو له هذاك الزيت تاعنا هكا بلا ما نزيدو نضربو. فوالا هكذا. هنايا عندنا لا فارين 150 غرام دو فارين، درتيهم من غرفه تاع لا لوفور. دوك نخلطهم ونبدا ندخل فيهم اللاعب لا بريباراسيون تاعي لاباري تاعي. ندير لكم لا فارين تكونوا سيرتوها، ندخلو بلا عقل هكذا ونبداو نطلعو هكذا. وشنو؟ عطيني البيضة. دوك نعطيك. اوكي. هذيك نزيدو ندخلو الديرنيير كونتيتي تاع لا فارين. داكور. D'accord. هكذا
تقلقوش، ندخلوها بالعقل ومن طون نطلعو هكا باش نشوفو باش ما يقعدوناش لي بغيمو تاع الفرينه للداخل تاع لا فارين. فوالا تاع لا فارين. هايلك دوك نسخن الفوق تاعي لو بابي كويسون ونرمي فيه لا بريباراسيون تاعي هكذا. سي نوزعها بيان. c'est-à-dire ماما وشنو عايزك دوك نعطيك صبري هكذا. سي نوزعها بالاسباتول هادي باش يخرج كاع سوا باش يخرج متساوي. كيفاش يخرج جيجي؟ متساوي. ديرو هكا متخرجناش جهه طالعه وجهه هابطه صح صح تجي. انا دوك نديرو في الفوق ونعاود ندير لكم باش بو رياليزي لو دريساج تاع لو غاتو تاعنا. فوالا allez قولي à tout à l'heure. Bon, pour la crème اللي نقارنيو بها هذوك لي جينواز تاعنا. دابور هنا عندي بون لا كريم شانتيي. حنستعمل لا كريم شانتيي، ما نديرش اون كريم ثقيله بالبيض ايتو. لا كريم شانتيي لا بودر شانتيي درت باش تخرج شويه فيرم. درت كاس هدايا معمر بيان مع كاس تاع حليب ناقص هكذا، ناقص ان دوا. فوالا قد ما نقصتوا الحليب قد ما تخرج لكم فيرم وتحكم روحها. رايحه نكهها جو في لا بارفيمي avec du café. هاوليك درت اون دوزات تاع لو كافي سولوبل هذيك نسكافيه ولا مغرفه السكر شويه ما. دوك نسيي جو في لي بلونشير شويه، نحلهم شويه هذيك القسوحيه ونطلع لا شانتيي تاعي ونخلط هذا مع هذا باش تخرج لي اون كريم او غو موكا. سي با اون كريم موكا مي سي اون كريم او غو موكا. تبعوني هايلك جو في le faire doucement. هايلك كيفاش خلطتها بلا ما تطلع باسكو كون طلعتو لي بيضه يروح لي تروح لي لا كولور. ونبدا نطلع دوكا في لا كريم شانتيي تاعي لا بودر شانتيي تاعي. نبدا نخلط الحليب هذا ونجيب هكذا اون سباتول pour verser le café تاعنا لداخل ونبدا نطلع. هاي ليك لا كريم تاعنا كيفاش طلعناها لا شونتيي تاعنا او غو كافي. هاي ليك خرجت لنا فيرم. شوفوا ما طيحش. وهاوليك لو جينواز تاعنا. هاي ليك دوكا on va essayer de la démouler
doucement. تجيبوا موس هايلك. On va faire نفتتوهم نسيو نفتتوهم لو ماكسيموم. ونديروهم في الفور نشفوهم بيان، نشفوهم يزيدوا يطيبوا باش نقدروا نديروا اون سورت دو شابلور. مع الاخر نستعملوها في لا ديكوراسيون تاع لو غاتو تاعنا هكذا. نشعلوا دو بريفيرونس من الفوق. on va les griller quelque sorte، ما نحرقوهمش باش ما يجوناش ماشي شابين، ونرجعوهم في الفوق. اون اتوندون حنايا on va imbiber لي بيسكويت تاعنا بالحليب ولا بالقهوه حليب ولا بالسيرو سي كون فو فولي، ونعاود نولي لكم. فوالا دوكا شنو نديرو. بون سي فو فولي لي زامبيبي بالقهوه والحليب عليكم غير ديروا شويه حليب هكذا. انا درت في هذاك لو ريسيبيون اللي خلطت فيه النسكافيه تاعي. نجيبو ان طاسو هاك شوفوا هاديه. حبيتو تزيدوا له قهوه يا با دو سوسي، ديروا له كافي سولي، تسخنوا شويه الحليب وديروا له كافي سولي تخلوه يبرد باش تتوسوا به. تقدروا تستعملوا سي ان سيرو تخلطوا له شويه مع الاخر شويه نسكافيه الا حبيتوا لو غو كافي. انا جو في لي زامبيبي جوست باش يخرجوا هكا ما يخرجوش ناشفين. هايلك بهاد لا بريباراسيون حليب شويه نسكافيه.
فوالا عاودت وليت لكم. حاولك هذوك لي شوت قريناهم، جو لي غريي ومن بعد درتهم شكاكا ورحيتهم في الغوبو في الميكسور. هايليك خرجوا لي هاي البودر وهم ليك لي كاطو تاوعي رايحه قبل دابور ندير لهم لا كريم، نعمرهم كامل بلا كريم نغطيهم ونديرهم اوفري باش يبردوا توجور باش يحكموا شي روحتهم، ونعاود نرمدهم في هذوك لي شوت. تابعوا معايا. هاوليك لو غاتو تاعي كملته. جو لي ديكوري. شوفوا كيفاش. بون جي با ما وريتش كيفاش باسكو سي سامبل باش نطولش عليكم لا فيديو برك. هاوليك هذا سي دو سكر. درت زوج قلوبه بالبابي كيفاش يقولوا له بابي كويسون. قلب صغير قلب كبير. القلب الصغير الكبير حطيته واسيت جي سوبودغي لو سكر غلاس، ومن بعد القلب الصغير زدت حطيته درت فوقو الكاكاو باش يبان لكم هذا لو موتيف هدايا. ريغاردي شحال شباب شحال بطبع شحال بنين. بون بنين مازال ما دقتوش مي كي ديروه ذوقوه il est trop bon. je l'ai essayé je l'ai goûté. تقدروا aussi الا بقات لكم هذيك لا كريم شونتيي ديروها من الفوق هكا بلا بوشادوي، يعني صديق لا ديكوراسيون تاعو تو سي فاكولتاتيف، يعني كل واحد واش يقدر واش يعرف يدير سور لو غاتو تاعو. ليسونسيال سي لا جينواز هذيا. جيسبر تكون عجبتكم. هايليك ريغاردي شوفوا شحال شباب شوفوا شحال بالطبع. جيسبر تكون عجبتكم. بون انا دوك نفتح لكم وحده باش تشوفوا. نفتح لكم هذه اللي راهي في الطبس الصغير. خرجوا لي 7 حبات. دوكا نتوما على حساب السنيوه تاعكم شحال طيب لكم. الا درتو 6 حبات بيض درتو 7 حبات بيض يخرج لكم اون بون كونتيتي. هايليك نسيت نفتح لكم هذه بسي دوفغيغ هذه. نجيب نص باش تشوفوا لداخل كيفاش تجي. كون تشوفوا هكذا نشوفوا نكبر ندير الزوم باش يبان لكم بيان كوم يلفو. فوالا كوم سا هكا. هايليك جي اوفرير. هايليك خفيف ما vous pouvez pas imaginer شحال لي خفيف خير من لي جينواز اللي نشروهم برا. سورتو مع الكونفينمون دوكا ما نلقاوش هاد لو جون دو غاتو برا. هايليك ريغاردي هايليك هذيك لا كريم دوكا كيديروا في اوفري سيغمون يحكم روحو كتر وكتر باسكو منا حتى السهره يحكم روحو تري بيان. هاوليك شوفوا ريغاردي شوفوا شحال سوبل. هاي فيو علاش هادي في الستة على جالكم سي با غراف. جيسبر تكون عجبتكم. essayوها على بالي بلي vous allez la réussir. بالعقل برك فو با ما تقولوش بلي ما خرجتكمش لا بروميير فوا ما حاش تخرج لكم. لا بروميير اون دوزيام اون تروازيام vous allez la réussir tôt ou tard. المهم
وإذا عجبتكم vous savez ce que vous devez faire ولا ce que إلا حبيتو vous partagez, vous aimez la vidéo. Si vous n'êtes pas إلا ما راكوش abonné, vous vous abonnez à ma chaîne. ونقول لكم صحة فطوركم وسلام.